البارح سيد الوزير اعلنتوا على التدابير اللي اتخذتها اللجنه ديال اليقظه الاقتصاديه لفائده الناس اللي عندهم رميد وحتى اللي ما عندهمش باش تدعموهم في هذا الظرف ديال الحجر الصحي. بغيناكم تفهمونا اكثر هذه التدابير. اولا هذه التدابير كتهم جميع الفئات ديال المغاربه اللي كيعملوا في القطاع الغير المهيكل، سواء كان عندهم رميد او ما عندهمش رميد. ثانيا يعني الفئات اللي غادي تعلن او غادي تصرح يعني التضرر ديالها من جراء هذا الفيروس او هذا يعني الحجر الصحي. هاد الفئات غادي تقدم التصريح ديالها على مرحلتين. المرحله الاولى غادي تهم الناس اللي عندهم البطاقه ديال الرميد واللي هي مازال صالحه في اخر 2019. وفي المرحله الثانيه سواء الناس اللي عندهم مازال البطاقه ديال الرميد اللي غير صالحه ولا يعني الفئات الاخرى غادي دير التصريح ديالها يعني باجراء اخر اللي غنعلنوا عليه في غضون الاسبوع المقبل ان شاء الله. alors فيما يخص الناس اللي عندهم البطاقه ديال الرميد هادو يعني عندنا لهم واحد الاجراء جد مبسط، لان عندنا قاعده ديال المعلومات واللي غادي يعلنوا فقط يعني غادي يعملوا هذا التصريح بواحد الطريقه مبسطه اللي هي يدخلوا في رقم يعني اس ام اس قصير 1212 يدخلوا رقم البطاقه ديال الرميد ديالهم، ولكن هذا رقم البطاقه تهم رب الاسره فقط. يعني الافراد ديال الاسره ما يحتاجوش يدخلوا ولا يدخلوا هذه المعلومات ولا يديروا شي تصريح، لانه ما غيكونش مقبول. والرقم ديال بطاقه الرميد اللي غادي يدخل خصو يكون رقم اللي كيكون تحت الصوره ديال رب الاسره. هذاك هو الرقم اللي كان نحتاجوه، وبالتالي ملي غادي يكون هذاك الرقم غيدخل فغادي يتم الاستفاده ديال هذيك الاسره ب 800 درهم الا كان فيها اقل من فيها فرد او فردين، واذا كان 1000 درهم الا كان فيها ما بين 3 و 4 الافراد، وغادي يكون فيها 1200 درهم الا كان اكثر من 4 ديال الافراد. هاد الطريقه ديال العمل خصنا اللي بغينا ديال التصريح اللي بغينا ناكدوا عليه هو انه اولا رب الاسره هو فقط اللي خصو يدير التصريح. ثانيا خصو يستعمل الهاتف المحمول ديالو ماشي ديال شي واحد اخر. ثالثا خصو يدخل هذا الرقم ديال البطاقه ديال الرميد كيف قلت لكم اللي جات تحت الصوره ديالو اللي كاينه في البطاقه، وبهذا غادي يتوصل من بعد ابتداء من الاثنين المقبل، ماشي هذا الاثنين ديال 30 مارس ولكن 30 الاثنين ديال 6 ابريل غادي يبدا يتوصلوا يعني الناس اللي داروا التصريحات غادي يبداو يتوصلوا برسائل يعني قصيره اس ام اس فيها رقم سري اللي غادي يمكنوا باش يسحب الدعم ديالو. وهذاك الدعم اللي غادي يمكن له ياخذوا اما من شباك اوتوماتيكي ديال الابناك واما من بعض النقط ديال التوزيع اللي غيتم يعني الاشاره اليها في ذاك الرساله اللي غيتوصل بها. وهذا يعني في كل في الحاله ديال الشباك الاوتوماتيكي غادي يكون يعني هذاك الرقم السري كافي باش يمكن له يسحب المبلغ ديالو. وإلا مشى لشي شبكه ديال التوزيع اما وكاله بنكيه او غيرها او نقاط ديال الكاش، فهذه الحاله خصو يكون عنده معاه بطاقه ديال التعريف الوطنيه. طيب سيد الوزير، بخصوص الاجراء اتخذتوا اجراءات اللي كتهم الاجراء اللي توقفوا عن العمل في هذه الظروف؟ كاين 1000 درهم لشهر مارس و2000 درهم لشهر ابريل وماي ويونيو. شنو هي الشروط ديال الاستفاده من هذه التعويضات وكيف غادي تدبروا العمليه؟ هذا الاجراء كتهم يعني الطبقه ديال شغيله اللي منخرطه في صندوق الضمان الاجتماعي، وكان من اول الاجراءات اللي تم اتخاذها من طرف لجنه اليقظه الاقتصاديه، واللي كان يعني موضوع هذا الاجراء هو انه كاين 1000 درهم فيما يخص هذا المتبقى من مارس و2000 درهم فيما يخص الشهور القادمه الى اخر يونيو، يعني 2000 درهم في شهر ابريل و2000 درهم في شهر ماي و2000 درهم في شهر يونيو. وبالاضافه لهذا غيستافدوا هاد المنخرطين في الضمان الاجتماعي اللي توقفوا مؤقتا من العمل غيستافدوا من التعويضات العائليه وايضا من النظام ديال لامو.
واللي مهم هنا هو انه هذه الاستفاده غادي تكون فقط الاجراء اللي تم التصريح بهم من طرف المقاولات. والبوابه الالكترونيه اللي تحدثت من طرف صندوق الضمان الاجتماعي منذ 3 أيام سجلت 80,000 يعني شركه اللي دارت التصريح تقريبا، وما يزيد عن حوالي 400,000 يعني مستخدم اللي مؤقتا هو يعني موقف عن العمل. وهاد الناس كلهم اللي تم التصريح بهم غادي يستافدوا من هذا الدعم اللي تكلمنا عليه. فهاد الاجراءات اللي خدتها اللجنه ديال اليقظه السيد الوزير، ما نساوش المقاولات اللي متضرره حتى هي. شنو يمكن لكم تقولوا لنا على هذه الاجراءات وشكون هي المقاولات اللي معنيه به؟ اولا المقاولات المعنيه هي المقاولات المتضرره مباشره او غير مباشره او بصفه غير مباشره من هذا يعني الحجر الصحي بصفه عامه. وهما يعني هاد المقاولات خدينا لهم 3 ديال التدابير في لجنه اليقظه الاقتصاديه. التدبير الاول يتعلق بتعليق يعني اداء النفقات الاجتماعيه، وخاصه كل ما يتعلق بما يجب يعني تأديته لصندوق الضمان الاجتماعي. والنقطه الثانيه هي كل ما يتعلق بالقروض. فيها هنايا 2 ديال التدابير. التدبير الاول هو انه يعني يتم تعليق اداء الاقساط ديال هاد القروض ديال الشركات الصغرى والمتوسطه في هذه الشهور القادمه الى غايه نهايه يونيو، وتاجيلها الى نهايه القرض. والنقطه الثالثه واللي تم الاعلان ديالها في بلاغ اليوم من المجموعه المهنيه لبنوك المغرب هي انه يعني تم وضع خط جديد يعني ديال قروض اضافيه اللي غادي تمكن هاد الشركات يعني من تجاوز هاد الظروف الاستثنائيه الصعبه. طيب، كل التدابير اللي تحدثتوا عليها سيد الوزير اكيد انها كتتطلب موارد ماليه مهمه، وكيف ما كنعرفوا فالصندوق المحدث بتعليمات ملكيه ساميه كيلعب دور اساسي في هذه الظروف. السؤال اللي كيتطرح هو كيفاش غادي توزعوا هذه الموارد؟ اولا كيف قلتوا هذه مبادره ملكيه ديال احداث صندوق خاص لتدبير ومكافحه هذا الفيروس، ويعني تم الاحداث ديالو بتعليمات ملكيه يوم الاحد 15 مارس الماضي. ويعني منذ انشائه تم تزويده ب10 ملايير درهم من ميزانيه الدوله، ومباشره بعد ذلك يعني كان واحد روح تضامنيه كبيره، وكان واحد العدد ديال الشركات الخاصه والمقاولات العموميه ايضا والاشخاص الذاتيين اللي عبروا على التضامن ديالهم ويعني شاركوا يعني بسخاء في يعني تزويد هذا الصندوق بمبالغ جد مهمه. وهذا الصندوق اللي هو اللي غادي يتكلف بجميع التدابير اللي تحدثنا عليها قبل قليل، سواء التدابير اللي كتهم يعني في الشرائح ديال المواطنين اللي متضرره من جراء هذا الحجر الصحي، او يعني تدابير اللي كتهم مواكبه المقاولات باش تبقى يعني واقفه من بعد ما تدوز هذه الازمه ويمكن الناس يرجعوا لمناصب الشغل ديالهم. والنقطه الثالثه اللي غادي يمولها الصندوق هي كل ما يتعلق بالصحه، بحيث انه منذ خلق هذا الصندوق فتم تحويل 2 ملايير ديال الدرهم لوزاره الصحه اولا لتاهيل البنيه التحتيه اللازمه، وثانيا يعني اقتناء على عجل كل ما يلزم لاستقبال المصابين بهذا الداء، سواء كانوا معدات او ادوات او دواء. إذن السيد محمد بن شعبون وزير الاقتصاد والماليه